السلام la famille، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هاكم فيديو جديد. هاد الفيديو هذاك كنتو كتسناو، الفيديو نتاع drive license، ولكن هاد السيمانة هادي ما مشيناش ليه، ما مشيتش ندوز امتحان. قلت نحفظ شويه، نزيد راجع شويه، عاد نمشي ندوز. واقيلا الا كتب ان شاء الله السيمانة الجايه. المهم، في الفيديو هذا ان شاء الله غادي ن partager معاكم، غادي نمشيو لواحد store كيبيع فيه الحوايج والسبرديلات، تيكونوا رخاص. partager معاكم تما الاثمنه. وبالنسبة لواحد القضيه، الدراري كيكتبوا لي في التعاليق: خويا بغا نسولك، خلي لي الواتساب، خلي لي. انا نبقى نخلي لكم الانستغرام ديالي، بعد عنده شي سؤال يصيفطوا لي في الانستغرام. كما العادة خدينا الطوبيس، حطنا غير لتحت في واحد الشارع لتحت، ودابا انا في بلاكه ديال الطوبيس كنتسناو الطوبيس باش يدينا لهداك ال store. كاين في هاد النواحي هادو، في الجهة هادي. تراكات هنا في امريكان عزاز عليهم التراكات والهنوده، فين ما تشوف شي تيسلا كتلقى راكب عليها شي هندي. شوف ولا شحال باقي للباص، شحال باقي ليه. حنا دابا في Broad Street الدراري. هو داز التالي وهذا ما شحال باقي له باش يوصل؟ امين. شحال؟ 4 دقائق بقاش له بزاف الدراري، بقات له 4 دقائق وغايجي الطوبيس. اول باص وصل 19. كتصور؟ عادي. 12, 19, Broad, Sheltering Arm. امريكا هنايا معروفين بالتراكات، عزيز عليهم ال truck. شوف واحد المنظر ديال الغروب ديال الشمس كيبان زوين. دابا الشمس راه ولات كتعطل باش تغرب، دابا النهار غادي وكيطوال. بالنسبة للدراري، الدراري اللي كيسولوا على بشحال كتحسنوا هنايا كنحسنوا ب 35 دولار، 30 دولار. بالنسبة لي انايا اللحية والشعر، وكياخذ تدوير، ضروري خاصك تدور معاه. واحد الشينوي كنت حسنت عنده، حسب لي 30 دولار و10 دولار نتاع ال tip. هذه ضروري كتخليها لهم، وما كيبغيوش يتخلصوا ب la carte، كيتخلصوا كاش. علاش؟ باش ما كيتفاداو انهم يقطعوا لهم من الضرائب، كيبغيو فلوس كاش، ما كيقبلوش فلوس ب la carte. المهم، في هاد الفيديوهات غنبقى ن partager معكم بزاف ديال المعلومات، وان شاء الله الموضوع الجاي غن partager معكم الموضوع نتاع الزواج بالنسبة للحراقه اللي داخل حارق هنايا لامريكا، واش يقدر يصيب وراق واخا الا تزوج بوحده امريكية. هذا الموضوع هذا، هاد السؤال هذا كيتطرح عليا بزاف في comentarios. غادي نحاولوا نديروا له فيديو خاص ونجاوبكم على هذا السؤال هذا. يلا، حنا دابا وصلنا لل store، غندخلوا نشوفوا لقينا شي سبرديله، partager معكم الاثمنه نتاع السبرديله. وبالنسبة للحلاق، انا دبرت الحلاق ساكن معايا في الدار، كيحسن ليا فابور. شريت له الماكينة ديال الحلاقه، راه كيسمع فيا، مبغاش يبان، مبغاش اليوم، مبغاش يبان حشمان. Go ahead, go ahead. اجي، don't know انت، اجي صاحبي. شحال دخلنا بالغلط السيد. وصلنا ال store، دابا نقلبوا على السبرديلات، بلاصة السبرديلات، الحوايج ما عندنا ما نديرو بهم. Kids man shoes امو، شوف نلقى شي حاجة. هادي جيت كنقلب عليها، ولكن في واحد اللون، في البيض وواحد الخضر ما عقلتش عليه. السباديله جيت على ودها، هي دايرة 40 دولار. كنشوف الا لقيتها في الابيض، تكون في الابيض، وهاد الباندا هادي بالخضر. هادي ديال التخفيض كدير ب45 دولار، دايرة 24 دولار. ناخذ شي شورت. هادي ما شكون حطها، هادي جينا حنا هزينا. ها؟ شورت اول في. Beautiful. انا ما اشوف. هنود هذوك، Pakistanis. شورتات كبار، يعني دوك راه صغارين ديال الدراري الصغار. نور ال S هذه، هادو هما اللي دابا صح. سمول هاي. سمول، هادو هما اللي دابا. الدراري ما لقيناش داكشي اللي باغيين، خلينا ديك السبرديله نبدلو بها، ندوزو بها. المهم كيف ما عارفين دابا الصيف بحال سخون، هادي السبرديله اللي لابس. وخديت الشورت هذا حتى هو، راه الصيف بدا كيسخن الحال هنايا، ما لقيناش داكشي اللي باغيين، store ما لقيناش فيه بزاف. وهنايا الحوايج على قد الحال، فهمتوا، ماشي شي حاجة ديال ال qualité داكشي، فهمتوا، داكشي على قد الحال وصافي. تقاشر. عرفتي الدراري اغلى حاجة هما التقاشر، فهمتوا. هنا في ال store تقاشر. شوف دابا هاد الزينة هادي، شوف شحال فيها، كانوا فيها شي 6 25 دولار. هادي دايرة ب15 دولار. تقاشر غاليين، تقاشر نقدر نمشي ناخدهم من سميتهم، ناخدهم من واحد المحل اخر Ross، يقدروا يكونوا فيه رخاص. هادو دايرين ب10 دولار. الدراري كيف ما شفتوا، خديت هذيك السبرديله، خديت هذوك التقاشر، واحد الشورت. الصيف بحال بدا كيسخن. المهم حسبوا عليا داك الشيء ب 44 دولار اون، خرج لي ب 44 دولار ونص بالضريبه tax. المهم دابا حنايا كنتسناو هنايا الطوبيس، ها هو غادي يجي، منا غادي نمشيو للدار صافي، غادي ندوزو لواحد store اخر، غناخذ شي حاجة للدار وغادي نمشيو. الفيديو الجاي ان شاء الله غندير لكم على موضوع، ندير لكم موضوع نتاع الزواج، كنت قلتها لكم، ندير لكم موضوع ديال الزواج، ندير لكم مواضيع، ولكن الدراري بارطاجيو. وغندير لكم حتى هو نقدروا نهضروا على اللجوء هنا في امريكا بالنسبة للناس اللي كتدفع اللجوء. المهم غنبقاو نهضروا في مواضيع اللي كنت كنتفادى اني نهضر فيها، ما غنبقى نهضر فيها. ها هو الباص جا الدراري، انا شادين الباص دابا، غادي ندوزو لواحد ال store اخر. داك ال store ما عرفتش نصورو لكم، بعد ما نديرو فيه غندوزو تمايا نتقداو شي حاجة، وديك الساعة غادي نمشيو للدار. الباص انا استنينا شي تقريبا شي 2 دقائق، ما تعطلش بزاف، جا حتى حنا غنمشيو. كنا بنخرجو من البيكار اليوم، ولكن قلنا نمشيو للباص، كاينه كنولفو نتحركو في الباص. المهم الدراري كيما قلت لكم، بارطاجيو الدراري الله يشغلكم، بارطاجيو القناة هادي، وغنبدا ندير لكم مواضيع كيف ما وعدتكم، غندير لكم مواضيع اللي الاغلبية ديال الناس. ما كيبغوش يهضروا فيها. ندير لكم مواضيع اللي غادي تستافدوا منها وتعرفوا، يعني باش تستافدوا، فهمتوا؟ باش الواحد ما يبقاش غلط. يلا تهلاو الدراري وديروا ديك ال like وبارطاجيو. السلام.